كنا جالسين هانيين تنتفرجوا في البحر مع راسنا، قدامنا الماء، حاضين وليداتنا قدامنا، حتى جا واحد الانسان وحط قدامنا هاد الخيمة هادي، هاد ليزار، وغطى علينا كلشي وغطى على كاع الناس اللي موراه. دابا حتى وليداتنا اللي كنا حاضينهم ما نقدروش نحضيوهم. انا عارف يخرجوا بزاف الناس في الكومونتيرات وداك الشيء، وغادي يبقاو يقولوا هذيك الهضرة ديال واه سترا وبغى يستر مراتو وبغى يستر ولادو. هادشي كامل حق اريد به باطل، هادشي اللي كاين. هادي تتسمى الانانية. بنادم تيجي للبحر وتيفكر غير في راسو، ما تيفكرش في الناس الاخرين. وفي بلاصة ما يكون عندك بحر محلول، كلشي تيشوف الماء، كلشي تيتمنظر بالطبيعة، تتولي مخيم قريش. هادشي اللي كاين، وهذا تيدل على واحد الجهل عميق عندنا في المجتمع. عندنا ما نديرو الدولة malheureusement elle a raté le train ديال ال civisme و développement humain.